عليكم البنات، كنتمنى تكونوا كلكم بخير وعلى خير. اليوم ان شاء الله نشارك معكم vlog جديد، الرحلة ديالتنا لسيتي فاطمه. واليوم ان شاء الله غنشارك معكم vlog اللي حنا فاش طلعنا للجبل، طلعنا للشلال. صراحة المنظر روعه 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 ملي طلعنا الفوق. يعني داكشي الطريق اللي دوزنا كتستاهل، تبارك الله الشلال زوين بزاف. وان شاء الله نشارك معكم جميع المراحل من الزوينين والخايبين وكل شيء ان شاء الله، وتبعوا معايا الفيديو. واللي اول مرة تشاهد القناة ديالي ما تنساش تضغط على like وتشترك معايا بالقناة وتفعل زر الجرس باش يوصلها كل جديد ان شاء الله. وكنتمنى الفيديوهات ديالي تنال الاعجاب ديالكم، وكنشكر المتابعات جداد، وكنتمنى الفيديوهات ديالي يكونوا خفافين على قلبكم. ونبدا الطريق الى الشلال. حنا دابا غاديين للشلال، حنا غاديين في الطريق. ما شاء الله الطريق ما شاء الله كلها زوينة، كلها ممتعة، ما كتخليكش ما كتمليش. تبارك الله الطريق كلها كيبان لك المدايز من حداك، ولكن هذا الطريق الاول ديال الطريق صراحة زوين بزاف. طريق مقاده كتمشي، يعني ما كتمليش نهائيا، كتلقاي بزاف د الحوايج، تلقاي فين تبركي تشربي عصير، كاين القهاوي فيهم طواجن، كاين صحاب يعني كاين مي العواصم، مي اتاي مسمن اللي بغيتي، كاين بريكات بلديين زوينين وعطيني واحد المنظر روعه خصوصا مع الطبيعة، وانا من عشاق الطبيعة. وهنايا غاديين في الطريق كيبان لك المحلات ديال هادشي ديال l'artisanat، ملابس تقليدية، قنادر، داكشي اللي معروف به منطقة مراكش والنواحي. وهنايا كاين هادشي ديال l'artisanat، دوك ديكورات هادو مصايبين من الرخام، ديكورات من الرخام، كاين فيهم مجسمات، كاين فيهم ديكورات عاديين. هنايا كاين داكشي ديال الشطرنج، كاينين اكسسوارات، كاينين زرابي، هادشي كيبغيوه بزاف les touristes، خصوصا هادشي ديال الزرابي ديال سميتو ديال مشات ليا سميتو كاع ما عقلتش. المهم فاش تفكروني في les commentaires. المهم كاينين بزاف د الحوايج و les touristes تبارك الله، عرفتي راه عامرة ديك المنطقة بالسياح من جميع المناطق. صراحة تبارك الله ما شاء مراكش والنواحي عامر بزاف. كاين هاد الديكورات انا عجبوني صراحة، شحال من حاجة عجبتني انا راسي ناخذها تقليدية، كيعطيك واحد الديكور زوين. صافي هنايا غاديين في الطريق الاولى زوينة، غاديين في الطريق مسرحه حتى وصلنا لداكشي ما شاء الله ديال الحجر، والطريق اللي كيتبان لك الماء غادي كيجري وخاصك تنقزي الحجر، وتبارك الله وليدات الصغار وكتخافي. المهم الحمد لله داز طريفه، اللهم لك الحمد. حتى وصلنا للشلال، دوزنا واحد المغامرة، وانا من عشاق المغامرات، انا كنحمق على هادشي ديال تنقزي وتغامري بزاف، تغامري عزيز عليا شي مغامرات، ولكن مع الدراري الصغار كتلقاي واحد العائق شوية، ولكن دوزناها ودوزنا نشطو وضحكنا ودوزنا الطريق زوينة صراحة. ملي وصلنا للشلال ما شاء الله بارد بارد بارد. هنا راه جيت قربت جيت الشلال راه ما كنفزكش، ولكن انا تحت من الشلال قريبه ليه، واحد البرد واحد الجو ما نقولش لكم، واحد ما نقدرش نوصف لكم، روعه زوين بزاف. سبحانك يا جليل، سبحان قدرة الله عز وجل. شوف الشكل المنظر ديالو كيفاش داير، كيشرح النفس كما خلاوها. صافي حنا بقينا باكين تما حدا شحال، حنا باكين تما كيتصوروا، كنتصوروا، كيتصوروا الوليدات، كيشوفوا المنظر. الدراري الصغار كيتعجبوا، كيقول سبحان الله العظيم، شوف تبارك الله المنظر كيفاش داير. يعني صراحة كتحس براسك مرتاح بزاف بزاف ملي كتكون في دوك المناظر الطبيعية. وتبارك الله كاين واد تما ما شاء الله راه كيطلعوا الفوق ديال الشلال، هذا زوم من فوق من الحجر داكشي كيزلق، ولكن تبارك الله عليهم طلعوا الفوق ما صورتهمش. هادي هنايا حدا الشلال دايرين بلايص كيلبسوا ملابس تقليدية ديال الشلوح، املحاف وداكشي ديال الشلحه بالنقره، وكيصوروك باثمنه رمزية. صافي هنايا ملي كنا راجعين في الطريق قلت نصور معاكم الطريق كاملة. املو كيطحنوا املو ما شاء الله، ريحه املو كيفاش دايرة بعدا، ريحه املو جديد، ريحته عاطيه واحد كيشهي لذيذ بزاف، خدينا منه. هنايا كاين les accessoires، هاد المحل ما شاء الله عنده جميع انواع الاشياء اللي انت تحتاجيها، ديكورات، les accessoires، حوايج، مواد غذائية اللي معروفة تما. اي حاجة محتاجاها كتلقيها في المحلات اللي كيكونوا في الطريق، خصوصا بهذا المحل. كاين بزاف د الحوايج، يعني اي حاجة طاحت لك على بالك اللي تشهيتيها نتيا، تقدري تلقايها عنده. تبارك الله عنده كل شيء، عنده les accessoires ديال البنيات، ديال الكبار، ديال كل شيء. صافي هنايا مني هبطنا قربنا نوصلوا، بركنا هنا في هاد القهيوه هادي. ارتاح واحد شويه، خدينا العصير، ارتاحينا واحد شوية باش نكملوا الطريق، حيت تبارك الله راه سخفنا. الطريق راه ممتعة ولكن متعبه. وهنايا راه بركت وقلت نصور لكم هاد القروده، واخا اللي ما خلاونيش نصوروا كيف ما راه مقروده كينقزوا. بغيت نصورهم تبارك الله كينقزوا بالزربه، ما كيخلوكش تشديهم بالكاميرا تبارك الله وما شاء الله. ها ماشي غير واحد ولا جوج، راه شي 10 كينقزوا فوق من راسك، الشجر اللي فوق من راسك تبارك الله. واحد المنظر هذاك الشيء ما كاينش حاجة طبيعية، شي حاجة اللي هي ما كاينش شي حاجة فيها التصنع. شوف تبارك الله كيفاش كيديروا، كينقزوا من الجهة للجهة، وكتشوفي حداك الماء، وكتشوفي حداك الشجر، وكتشوفي حداك المناظر الطبيعية الخلابه. والله حتى كتحسي براسك بدلتي الجو 100%، الحمد لله. حنايا عندنا في المغرب بزاف المناطق اللي هما ماشي مكلفين بالثمن وقرابين، وعاد حنايا شوية شوية كنقولوا لا. صراحة الانسان كيمشي على قدر المستطاع. تبارك الله شوفوا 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 على القروده ما شاء الله، ما شاء الله عليهم كينقزوا واحد التنقيزه كما قالوا راه القروده راه قروده. هو صافي هادشي اللي كاين. صافي هنايا هبطنا واحد شوية، ملي كنا هابطين لقيت هاد البطاطات كيعوموا في الماء ما شاء الله ما شاء الله، حمقوني. قلت ضروري نصورهم لكم، غيحمقوا عليهم الوليدات. هنا كيعوموا فوق من الماء، وكاينين وحدين اخرين من الجهة الاخرى تبارك الله. الماء عرفتي واحد المنظر ديال الماء ما شاء الله، راه الكاميرا راه ما كتعطيش حقها في التصوير، يعني ما كتعطيش حقها كما هي. صراحة منظر روعه، كتشوفي طبيعي، مناظر طبيعية. وكاين ما شاء الله كاين قهيوات القهاوي اللي كاين حدا الماء، كتبركي تما. الاثمنه راه ماشي شي اثمنه غالية، كتبركي حدا الماء وكدوزي النهار ديالك، عشية كاملة كتبقاي باركه وتشوفي وتمتعي بداك المنظر سبحان الله العظيم تاع دار صحاب مراكش. بعدا قريبه ليهم، حداهم واحد المنطقة فنه، انا كنحمق على هاد المنطقة. صافي هنايا ملي وصلنا صافي طلعنا واحد القهوة كاينه حدا الواد من الفوق، بركنا فيها، قلنا نديرو فيها كاسكروط ونبقاو باركين شوية حتى يقرب المغرب. صافي وغادي نرجعوا في حالنا، حيت طلعنا للجبل بكري شوية، حيت قالك الجبل ما خاصكش تطلع ليه اللي تيقرب المغرب، نتوما عارفين راه الليل كيطيح الليل راه ما يمكنش تبقاي حتى الليل تما. صافي هنا بركنا حدا هذا المنظر هذا اللي كاين فيه الواد، غنصور لكم المنظر ديالو كيفاش داير ما شاء الله. زوين بزاف. الصوت ديال الماء كيفاش كيتمتعي به. خدينا برديات، خدينا مسيمنات، خدينا هكا كريويصه، الدراري اشنو بغا، كل واحد اشنو باغي. صراحة دوزنا واحد النهار زوين بزاف بزاف. وان شاء الله نديرو فيديوهات اخرين باذن الله، وباقي ان شاء الله الصيف، وباقي ان شاء الله باذن الله. عطا الله ما يتشاف. وتبارك الله المغرب راه عندنا ما شاء الله، راه عطا الله فين نشوفو تبارك الله. عندنا البحورات، عندنا الطبيعة، عندنا كل شيء. والى فيديوهات قادمة باذن الله. ولا عجبكم الفيديو ما تنساوش ديروا like وتشتركوا معايا بالقناة لاول مرة تشاهدوا الفيديو، وتفعلوا زر الجرس باش يوصلكم كل جديد.